إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بإفراد العبادة لله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المؤمنون، إن خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار وتنوع النبات والجماد والحيوان والمخلوقات الأخرى لأعظم دليل وأكبر آية على وجود الله عز وجل في هذا الكون. فالله عز وجل له الخلق والأمر، وله الإحياء والإماتة، وله الربوبية والألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. ومعلوم أن سعادة الإنسان ونجاحه وفلاحه قائم على التوحيد، فبالتوحيد يتحقق العبودية الكاملة لله عز وجل. لكن يا لسفاهة ذلك الرجل الذي يصنع إلها من دقيق أو من تمر ثم يسجد له، ثم إذا شعر بالجوع فأكله. هذا الواقع قد صوره القرآن الكريم في سورة الحج فقال: إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولم يجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. أيها الإخوة المؤمنون، جاء الإسلام ليواجه منهجين معاكسين متضادين. المنهج الأول هو عبادة الأصنام والأوثان وعبادة النجوم والكواكب، حتى تقديس الأنبياء والمرسلين. وقد ذكر الله عز وجل هذا وأشار إلى ذلك في القرآن الكريم: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. وقول اليهود والنصارى: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم. والاتجاه الثاني هو الاتجاه الإلحادي، وهو قائم على إنكار الخالق، مثل قول نمرود الذي قال: أنا أحيي وأميت، وقول فرعون الذي قال: أنا ربكم الأعلى، وقول قارون الذي قال: إنما أوتيته على علم عندي. هذه الأشياء كلها تضاد فطرة الإسلام، والإسلام قد
نستطيع أن نقول إنه هو التوحيد، إنه هو العقيدة. إن العقيدة هي أساس الإسلام وقاعدة الإسلام، فإذا صلحت العقيدة صلحت سائر الأمور والشؤون، وإذا فسدت العقيدة فسدت جميع الأمور والشؤون. وإن هذه العقيدة هي التي تبين الحقائق الناصعة، أمثال من أين جاء الإنسان، وأين يذهب هذا الإنسان، ولماذا خلق هذا الإنسان. وإن هذه العقيدة هي التي تشرح أمام الناس بأن هذه العقيدة ليست من مبتكرات محمد صلى الله عليه وسلم، وليس من خصائص هذا الدين، بل إن هذه العقيدة قد جاء بها الأنبياء السابقون والرسل القدماء، وكذلك نزلت بهذه العقيدة الصحف والكتب السابقة. قال الله سبحانه وتعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصى به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. أيها الإخوة المؤمنون، كان الناس قبل بعثة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في شركهم يترددون، وكانوا على آلهتهم يعكفون، وكانوا لأصنامهم يسجدون، وكانت فطرهم مسلوبة، وكانت عقولهم منهوبة. ثم أرسل الله عز وجل نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالتوحيد وبالعقيدة الصحيحة، فإنه مكث في مكة المكرمة 13 سنة، وإنه كان ينادي بهذه العقيدة الصافية ويدعو إلى التوحيد ليلا ونهارا وصباحا ومساء وسرا وجهرا ووحدة واجتماعا، وكان يقول: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. وكان يعلن أمام الناس وعلى رؤوس الأشهاد: إن أعظم شيء وشرف وعز في الدنيا هو التوحيد، وإن أكبر ذنب وأكبر خطيئة هي الإشراك بالله عز وجل. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الناس حقيقة التوحيد. مرة قال رجل أمام النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما شاء الله وشئت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أجعلتني لله عدلا؟ قل ما شاء الله عز وجل. ولعلكم تذكرون هذا الحديث أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان رديف النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ فقال: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق العباد على الله عز وجل؟ فقال معاذ: الله ورسوله أعلم. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: حق العباد على الله عز وجل أن لا يعذبهم. أيها الإخوة المؤمنون، هناك أسئلة وهناك أجوبة في شأن التوحيد. مثلا من هو أسعد الناس بشفاعة النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ فلا شك أن المؤمنين الموحدين هم أحق بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. ما هو أعظم شهادة أو ما هي أعظم شهادة في القرآن الكريم؟ لا شك أن أعظم شهادة في القرآن الكريم هي شهادة التوحيد. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وما هي أعظم آية في القرآن الكريم؟ وهذه الآية إذا قال الإنسان فإن هذه الآية تدخله الجنة وتبعده من النار، تترك كل صلاة إذا قرأ الإنسان. لا شك أن هذه الآية هي آية الكرسي، آية بسم الله الأعظم. إذا قرأ الإنسان هذه الآية أي آية الكرسي، فإن هذه الآية تدخل الإنسان الجنة وتبعده
وجه الله. وقد قال الله سبحانه وتعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم كل حدهم. اللهم نكس أعلامهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل